اول حاجه عشان تعرف تظبط الخطه، انت اولا انت بتلعب بمدرب بيلعب بستايل ايه. في فرق بين لما انا العب بمدرب بيلعب اوت وايد، بيلعب لونج بول، بيلعب كور مرتده اصلا اللي هو الكويك كاونتر. الموضوع ده بيفرق قوي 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 في الخطه. فمش الخطه اللي هتمشي مع المدرب انزاجي نفس الخطه اللي هتمشي مع الونسو، نفس الخطه اللي هتمشي مع سكالوني، نفس اللي هتمشي مع ديشامب، نفس لا خالص. الموضوع بيفرق طبعا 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 حسب المدرب. رقم اتنين، الموضوع بيفرق حسب تشكيلتك وحسب لاعيبتك وحسب ايه اكتر المراكز عندك موجود فيها اللعيبه دي. انا مثلا اكتر المراكز عندي موجود فيها اللعيبه هو مركز الجناح اليمين والجناح الشمال. ده انا حظي حلو فيه وعندي فيهم لعيبه كتير، وعندي ار ام اف وعندي ال ام اف، فعندي لعيبه كتير في المراكز دي. فانا ما اروحش العب بخطه مثلا كلها خط نص وانا ما عنديش نص ملعب، فانا كده بوظت نفسي وضيعت على نفسي فرصه كبيره ان انا اقدر استغل اللعيبه اللي بتلعب جناح. فانت بقى لازم تجرب كل اللعيبه اللي عندك وتجرب خطط كتير قوي بحيث ان انت تلاقي التوليفه المناسبه او الستايل المناسب اللي انت هتعرف تلعب بيه واللي انت هتعرف تظبط بيه اللعيبه اللي عندك. يعني انا مثلا ما عنديش ناس راس حربه كويسين، فما اروحش العب بخطه بيلعب بيها اتنين راس حربه عشان الفلاني قال لي اصل دي افضل خطه. طب ليه؟ يعني هي مش افضل خطه ليك انت، هي افضل خطه ليه هو. وتالت حاجه معانا هو الفورميشن تشينج. يا جماعه الخطط اللعبه مديها لنا دي خطط قويه وحلوه قوي على فكره، ويعني اندر ريتد جدا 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 والناس ظلماها جدا. ازاي انت بقى تعرف تظبط الخطه حسب المدرب بتاعك؟ الموضوع ده محتاج شرح طويل قوي وطبعا مش هنعرف نعمله في الفيديو البسيط ده. فانت ممكن مثلا بدل ما تضيع وقت وتخش تتفرج على خطط ناس يوتيوبرز مثلا او تيك توكرز بيعملوها كتير، انت ممكن تخش تبعت لي في الكومنتات، تكتب لي تقول لي تشكيلتي كذا وتقوم باعت لي الاي دي بتاعك، وانا هخش واشوف التشكيله بتاعتك واشوف اللعيبه اللي عندك وهقول لك تقدر تلعب بمين وتقدر ما تلعبش بمين. ورابع حاجه، لو انت الدنيا مقفله معاك خالص هتقوم داخل الديفيجن وتقوم داخل على الناس المصنفين، هتفتح اي مصنف عشوائي وتقعد تشوف المصنفين كلهم بيلعبوا بانهي تشكيل. مثلا انا شفت المصنف لعب بالتشكيله دي، فهو اكيد راجل مصنف معاه لعيبه كلها ايبك. هخش هجرب الخطه، هي اكيد مش هتيجي معاك عامه، فاهم؟ لان هو كده كده شايف كلهم لعيبه ايبك. انت مثلا يا حبيب قلبي حزين زي ما عندكش نص ملعب او ما عندكش راس حرب اصلا غير لعيبه مجانيه، فاكيد الخطه دي مش هتيجي معاك من اول مره. بس انت ممكن تاخد افكار، يعني مثلا ايه الناس كلها بتركز على اتنين راس حربه واس اس ونص ملعب. طيب ماشي، انا بقى الاقي التوليفه المناسبه لخطتي، ابقى بلعب مثلا براس حربه ولازم العب باس اس ولازم العب. فكر كده وشغل دماغك وحاول كده تلاقي التناسق بتاع فرقتك وازاي تعرف تظبط. مش شرط الخطه الفلانيه ومش شرط ان ده بيلعب بيها او اليوتيوبر الفلاني بيلعب بخطه معينه الاقي الديفيجن كله بيلعب لي بنفس الخطه. لا خالص. انت بتقعد تفكر كده وتشغل دماغك شويه. انا عندي لعيبه خط نص كتير، طيب ماشي انا اقعد العب بلعيبه خط نص كتير واظبط الخطه على اساس ان انا العب مثلا 4 2 2 2 مثلا. فهي دي افكار ودي حاجات حلوه ممكن انت تقعد تفكر كده وتمخمخ مع نفسك بيها، تقعد تظبط تطورات اللعيبه، تجرب المدرب ده مثلا حلو لما العب بجناحه او العب باس اس مثلا اركز في العمق اكتر ولا اركز من بره الاطراف اكتر. إيه الخطه بلعت نيرف بقى ده موضوع تاني خالص. في خطط مثلا كتير بتبلع نيرف ماشي، انا بلعت الخطه نيرف، فكده كده لازم هتغير الخطه يا اما تغير المدرب ده لو عندك يعني الاوبشن ده، بس هو مش عندي، ما عنديش غير انزاجي للاسف. فممكن برضه تقعد تغير الخطه كل فتره، ده عادي جدا لحد ما تثبت على خطه. الخطه دي هتبوظ معاك في فتره، هترجع تشوف المصنفين بيلعبوا بايه وتبتدي تركز عليه اكتر، لان المصنفين بالذات هم اكتر ناس خبره في اللعبه، وتقدر انت تستغل النقطه دي لصالحك لان هي نقطه مهمه قوي والناس كتير بتغفل عنها. ان هو ان انت تخش تشوف المصنف بيلعب بافكار ايه. يعني مثلا اللعبه دلوقتي مخليه الاس اس هو قوي جدا جدا جدا، فابتدي اركز ان انا احط مثلا واحد اس اس عندي في التشكيله، ده شيء اساسي. مش هتفرق بقى ستايله ومش لازم العب بقى هول بلاير وكرييتيف، مش شرط. اللعيب اللي بيريحك، اللعيب اللي انت مستمتع بيه، اللي انت فاهمه وهو فاهمك، انت عارف انت بتلعب له ازاي، اللعيب اللي انت مبسوط بيه العب بيه. سيبك بقى من دوشه وانك تكبر الموضوع وتجعلصه لازم العب بالخطه الفلانيه ولازم العب باللعيب الفلاني، يا خساره ما عنديش اللعيب ده، وتقعد بقى تحبط بقى. لا خالص، الموضوع ابسط من كده بكتير. واتمنى يكون الفيديو عجبكم يا حبايب قلبي، والفيديو يكون بسيط على قلبكم كده وتكونوا مبسوطين وانتم بتتفرجوا. وما تنسوش ان احنا عندنا جروب واتساب موجود في الديسكريبشن بتاع القناه، لو انت عايز تخش وعايز اي مساعده هنساعدك طبعا، وانا هساعدك بنفسي. ممكن تخش تكتب لي في الكومنتات الاي دي بتاعك وانا هخش اللعبه مخصوص وهشوف الاي دي بتاعك وهشوف اللعيبه اللي عندك. ولو عايز تكلمني عادي ممكن ابعت لك الانستا بتاعي تخش تكلمني عليه وتقول لي انا ناقصني كذا وانا هتناقش معاك وشوف اللي انت عايزه، انا هساعدك بكل طاقتي. والى اللقاء.